والصلاة والسلام على رسول الله. يسعدني أنا محمد أبو حطب أن ألتقي مع طلابي الأحباء دارسي مقررات فيزياء 3 مع الدرس الثاني من الفصل الأول. كان عنوان الفصل الأول هو أساسيات الضوء. الدرس الثاني يتحدث عن الطبيعة الموجية للضوء. هنلتقي مع هذا الدرس البسيط إن شاء الله. بداية من اسم الدرس يقول أن الضوء مكون من موجات. سؤال يتبادر إلى الذهن في بداية الأمر. السؤال يقول: لماذا عندما نسير في اتجاه الغرفة أو في غرفة الصف والباب مفتوح تسمع صوت المعلم أو الطلاب قبل أن تراهم؟ عندما تسير في اتجاه غرفة الصف والباب مفتوح تسمع صوت المعلم أو الطلاب قبل أن تراهم. من المؤكد أن الصوت كموجات يتحرك في خطوط مستقيمة، ولكن يأتي الصوت عند حافة الباب ويحدث له انحراف. هذا الانحراف نحن نسميه حيود، ثم تبدأ موجات الصوت في التكون مرة أخرى داخل الفصل ونسمع صوت القادمين من الخارج. لكن الضوء من الطبيعي لن نستطيع أن نشاهد الذين يتحركون في الممر أو داخل الغرفة ونحن بالعكس في الممر أو داخل الغرفة، وذلك لأن الضوء يا شباب يسير في خطوط مستقيمة. الصوت يصل إليك بانحرافه حول حافة الباب، هذا ما يسمى حيود. أما الضوء فيسير في خطوط مستقيمة. طب السؤال هنا: هل في واقع الأمر هل الضوء له خاصية الحيود مثل الصوت؟ حقيقة شباب، الضوء يسلك سلوك الصوت كموجة، إلا أن انحراف الضوء أقل وضوحا من انحراف الصوت. بعض المشاهدات تؤكد أن للضوء درجة انحراف، منها مشاهدات العالم فرانسيسكو ماري جريمالدي. هذا الرجل بكل بساطة دخل غرفة مظلمة ومعه مصدر ضوئي وعصا، أسقط الضوء على العصا واستقبل الضوء على حاجز أبيض وليكن في الحائط لتكوين ظل. فلاحظ أن الظل المتكون ليس له حواف حادة، وأن الظل قد يكون محاط بحزم ملونة. ومن الواضح من خلال الصورة اللي احنا عارضينها في الأسفل إن احنا عندنا مصدر ضوئي، وهذا المصدر الضوئي جعلناه يوجه ضوء إلى حائل أبيض به ثقب ضيق. هذا الثقب الضيق مرر شعاع ضوئي، كان من المتوقع أن يحدث بقعة ضوئية على خط مستقيم، لكن الواضح أن بعض موجات، خليني أقول موجات فعلا الضوء، حصل لها ظاهرة اسمها ظاهرة الحيود، لأنها حصل لها عملية انتشار جانبا يمينا يسارا في الأعلى في الأسفل. هذا الحيود الذي حدث للضوء جعل حافة الظلال ليست حادة. هذا يؤكد أن للضوء طبيعة موجية. إذا الصفة اللي احنا بنتكلم فيها الآن هي صفة الحيود، ولا التعريف التالي: انحناء الضوء حول الحواجز، وهي صفة تؤكد أن للضوء طبيعة موجية. كريستيان هايجنز أحد العلماء وأيضا الذي اهتم بهذه الفكرة، كيف أن الضوء يحدث له حيود مما يؤكد أنه ذو طبيعة موجية. حاول هذا الرجل أن يبرهن أو يثبت النموذج الموجي في تفسير ظاهرة الحيود. يعتبر أن النقاط على مقدمة الموجة الضوئية هي مصادر جديدة لموجات صغيرة تنتشر في جميع الاتجاهات. خلينا نشرح هذه النقطة. مقدمة الموجة عند الحاجز الموجود في اليسار، هنبدأ الحركة رقم 1. باعتبار أن لدينا بعض الموجات الضوئية في حالة سقوطها ودخولها إلى فتحة ضيقة في حاجز، يقول العالم كريستيان هايجنز كنوع من الإثبات أن الموجة الضوئية التي تدخل إلى الحاجز أو إلى هذه الفتحة الضيقة تنقسم على صدرها في مقدمتها إلى عدة موجات صغيرة. يعني مقدمة الموجة المستوية تحتوي عدد غير محدود، نمثل لها ب3 نقاط فقط، عدد غير محدود من المصادر النقطية في خط واحد. كل نقطة من هذه النقاط تعتبر وكأنها مصدر ضوئي جديد. بص على الرسم رقم 2. من الملاحظ أن كل نقطة من هذه النقاط وكأنها مصدر ضوئي جديد يصدر موجات دائرية حولها تنتشر تتسع، وتلتقي هذه الموجات من صدر الموجة الصغيرة الأولى إلى صدر الموجة الصغيرة الثانية،
إلى صدر الموجة الصغيرة الثالثة، ممكن يتكون صدر موجة جديد. اللي أنا بعمله على الخط المستقيم ده عبارة عن التقاء أو مماس هذه الصدور الجديدة. لكن لاحظ حضرتك، هذا الانحناء الذي تكون عند الحواف يجعل الضوء له القدرة على أنه يحيد، يعني صار عندي مسار جديد في هذا الاتجاه ومسار جديد في هذا الاتجاه إلى جانب المسار الأصلي. هذه الموجات تتسع وتتسع. في الرسم رقم 3 نلاحظ اتساع صدر الموجة وانتشاره، وفي نفس الوقت كل موجة جديدة تتكون لنفسها صدر موجة جديدة، وهكذا وهكذا. نجد أن في النهاية يؤدي في الرسم رقم 4 بشكل واضح جدا أن الضوء حصل له حالة من حالات الانحراف. هذا الانحراف الذي حدث في مسار الضوء يسمى في هذه الحالة حيود. ربما أحد يسأل يقول لي يا أستاذ ألا نسميه انكسار؟ أقول له لا. الانكسار إمتى يا شباب؟ الانكسار في حالة لو افترضنا أن عندي قطعة من الزجاج. قطعة الزجاج هذه قطعة من مادة شفافة، مادة جديدة غير الهواء. لما يسقط شعاع ضوئي في الهواء ينكسر داخل الزجاج، ينكسر إذا خرج من الزجاج ينكسر. عملية الانكسار هي تحدث نتيجة دخول الضوء من مصدر أو من وسط مثل الهواء إلى وسط آخر شفاف جديد مثل الزجاج. هنا تغير مسار الضوء نسميه انكسار. لكن لما يبقى الضوء ماشي في نفس الوسط، هو نفس الهواء، بس كل حكاية إن هو مر من خلال فتحة ضيقة فحدث له انحراف، هنا بنسميه حالة حيود. هناك فرق بين لفظ حيود ولفظ انكسار. هنا الشرح بيقول لي عندما تعبر مقدمة الموجة حافة ما، فإن الحافة تقطع جبهة الموجة مقدمتها يعني، وتنتشر كل موجة دائرية تولدت بواسطة أي نقطة من نقاط هايجنز، اللي هي النقاط اللي هو تخيلها على سطح الموجة، على شكل موجة دائرية في الحيز الذي انحنت عنده مقدمة الموجة الأصلية. بكل اختصار وبكل بساطة، ما الذي يثبت لك أن للضوء طبيعة موجية؟ ظاهرة الحيود. فالحيود يثبت أن للضوء طبيعة موجية. الآن تجربة العالم نيوتن. فنيوتن كان له إسهام في هذا الأمر. نيوتن أسقط ضوء أبيض من الشمس على منشور زجاجي ثلاثي، فلاحظ ترتيب منظم للألوان أطلق عليه اسم الطيف. سمح للطيف النافذ من المنشور الأول بسقوطه على منشور آخر، فحدث جمع هذه الألوان مرة أخرى في صورة ضوء أبيض. يعني بداية المنشور الزجاجي هو عبارة عن قطعة من الزجاج على شكل مثلث مجسم طبعا بطبيعة الحال. هذه القطعة الزجاجية بتعمل على كسر الضوء وتحليله. فالضوء الأبيض اللي سقط على سطح المنشور، هذا المنشور بتاعنا زي ما شايفين كده، هو عبارة عن قطعة من الزجاج مجسمة، أنا بحاول أعطي لها حواف، والشعاع الأبيض اللي سقط عليها تحلل بعد خروجه إلى ألوان. هذه ألوان محصورة بين اللون الأحمر في اليسار واللون البنفسجي في اليمين. دي احنا بنسميها ألوان الطيف، وكلكم عارفينها زي ألوان قوس قزح. هي عبارة عن 7 ألوان: أحمر، برتقالي، أصفر، أخضر، أزرق، نيلي، بنفسجي. هذه الدرجات ال7 من الألوان إذا تم تعريضها لمنشور آخر بشكل مقلوب فإن الألوان تتجمع مرة أخرى. يعني كان ضوء أبيض سقط على المنشور، تحلل إلى مجموعة من الألوان، سقطت هذه الألوان مرة أخرى على منشور يقابله بس هو في شكل مقلوب طبعا، فتجمعت الألوان مرة أخرى في صورة شعاع ضوئي أبيض واحد. يقول نيوتن أن مجرد تحليل الضوء إلى عدة ألوان يعني أن موجات الضوء، خلي بالك من اللفظ موجات الضوء، أو أن الضوء يتكون من موجات، وكل موجة ضوئية سواء كانت أحمر، برتقالي، أصفر، أخضر، أزرق، نيلي، بنفسجي، كل موجة ضوئية لها خاصية تفاعل مع الزجاج بدرجة معينة فتخرج منفصلة عن باقي الألوان. هذا يؤكد أن للضوء طبيعة موجية. فمن استنتاجات العالم نيوتن أن اللون الأبيض مركب من عدة ألوان، وأن للزجاج خاصية أخرى غير مسألة عدم انتظامه تؤدي إلى تحلل الضوء إلى مجموعة من الألوان. واعتمادا على ما تم من تجارب فإن الضوء له خصائص موجية،
كل لون من ألوان الضوء له طول موجي محدد. هناك ألوان شباب ممكن نراها تسمى ضوء مرئي، أطوالها الموجية محصورة بين 400 إلى 700 نانومتر. هنا أريد أن أذكر ما المقصود بالطول الموجي. كنا قديما درسنا دراسة بسيطة في كيمياء 2 إن إحنا عندنا، يمكن برضو مرت علينا في الفيزياء، الموجة التي يتحرك بها الضوء هي موجة مستعرضة تتكون من قمم وقيعان كما نعلم. أما عند حساب الطول الموجي فإحنا لو أخذنا نقطة من القمة يقابلها نقطة أخرى في القمة التالية لها، وقسنا المسافة بين قمتين متتاليتين، تسمى هذه المسافة بالطول الموجي ورمزه لمدة. نعم، أسمع الناس تتحدث. وكذلك يمكن أخذ المسافة بين قاعين متتاليين وتسمى أيضا بالطول الموجي لمدة. ممكن ناخد طبعا المسافة بين أي نقطتين متشابهتين ويتكرر فيهما نفس الحالة، يعني ممكن لو أخذنا بداية الموجة هذه إلى بداية الموجة الثانية هذه هتبقى برضه هي نفسها الطول الموجي. يعني هي المسافة بين أي نقطتين يتحركان بنفس الكيفية، ويمكن اشتهر تعريف الطول الموجي عليهم المسافة بين قمتين متتاليتين أو قاعين متتاليين. أما عن الطول المرئي فالأطوال الموجية التي يمكن للعين البشرية أن تراها محصورة بين 400 نانومتر إلى 700 نانومتر. طبعا وحدة النانومتر وحدة قياس الطول الموجي، وهي وحدة صغيرة كما نعلم. ولمعلومية أيضا، كل 1 متر يحتوي في داخله على 1/10 أس 9 نانومتر. استنى، واحد بيقول لي 10 أس -9، أقول له لا استنى، لو أنا أقول 1 نانومتر بيساوي كام متر يبقى 1/10 أس -9 من المتر. ممتاز. بالنسبة لي الأطوال الموجية للضوء المرئي أقلهم طول موجي وأعلاهم طول موجي، فلاحظنا التالي: أكثر الأطوال الموجية هو اللون الأحمر، وأقلها هو اللون البنفسجي. إذا ترتيب الأطوال الموجية على حسب بدءا من اللون الأحمر الطول الموجي الأكبر، فيبدأ بالأحمر ثم البرتقالي، الأحمر أولا ثم البرتقالي فالأصفر فالأخضر فالأزرق ثم الأزرق النيلي وأخيرا البنفسجي. ده ترتيب ألوان الطيف من حيث الطول الموجي. والطول الموجي اللي هو كان رمزه أذكرك لمدة. إذا مع اللون الأحمر اللمدة أو الطول الموجي كبير، لكن مع اللون البنفسجي اللمدة بيكون قصير. وللتذكير أيضا كان في حاجة تانية بندرسها للموجات اسمها التردد، وأعطانا رمز F frequency. فالتردد بيكون بالعكس، التردد بالعكس لأنه له علاقة عكسية مع الطول الموجي. فيبقى في الحالة ديت اللون الأحمر له فريكونسي أو تردد صغير أو قليل، بينما الفريكونسي أو التردد الضوء البنفسجي بيكون كبير. إذا أعلى الأطوال الموجية هو الأحمر، ولكنه هو الأقل تردد. وأقصر بالصاد الأطوال الموجية للون بنفسجي ولكنه أعلى تردد. وجدير بالذكر يا شباب برضه ملحوظة، يعني إن اللون اللي له تردد كبير مثل البنفسجي انحرافه بسيط، أما اللون اللي له تردد قليل مثل اللون الأحمر هو اللي انحرافه أكبر نسبيا. ونلتقي في الدرس القادم إن شاء الله مع الألوان والأصباغ، وإلى أن نلتقي بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم.